سلام بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غنشارك معكم طريقه ديال الفصاله ديال الجلابه بالسنسله. جلابه عاديه اللي كيكونوا هكا كيلبسوا بزاف في هذا البرد. غنوريكم الطريقه ديالها بطريقه سهله. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من الشرح ديال الفيديو السابق، وغنشارك معكم هاد الفصاله ديال هذه حتى هي راه ساهله، ما غاديش تكون فيها حتى هي معقده، طريقه عاديه غير هي. غادي ناخذ هاد الجهه هاد الفوقانيه، ناخذ واحد 5 سنتيم وانا كنتنو الثوب على جوج. دائما هكا في الصاله ديال الداخل في الخارج كنتنيو الثوب هكايا على جوج على الطول ديالو، ماشي على العرض ديالو. عفوا. هنايا كنخليو واحد ناخذ هنا هاد الجهه هادي كنتنيو واحد 5 سنتيم، كنخرجوها على برا هكا، عاد ندوزو باش نطراسيو العبار ديالنا. هانتوما البنات كنمشيو ب5 سنتيم حتى لتحت، وحنا كنعبرو. صافي دابا ملي كملنا حتى لتحت، غادي ناخذوا دابا العبار ديالنا ونبداو نطبقوه فيه. هنايا كنعبروا البنات الطوب عندنا، كنخليوه هنايا لتحت. كنتمنى يكون يبان لكم. كنخليوه هنايا غير واحد 2 سنتيم ديال اللوغلي من التحت على الكفافه، وكنجيو كناخذوا العبار ديال الطول هو الاول. عندنا هنا 1.32 متر، كنعبروا هنا 1.32 متر صافي، وكنجيو كنبداو نطراسيو. عندنا في الكتاف البنات عندنا 42، غنديروا 21 كما قلت لكم في الفيديو السابق. ما نزيدوش السنتيم ديال الخياطه. هنايا كنخليو 8 سنتيم، كنهبطوا هنا ب 12 سنتيم، وكنمشيو عادي كنقطعوا حتى لهنا، وكنمشيو بهذه عادي. ما كنمشيوش البنات هكايا في التقواره ديال العنق هنا ديال الجلابه، ما نمشيوش بحال ديال القفطان هكا دايره، كنمشيو بها مايله غير واحد شويه، فهمتوني. هنا كنهبط ب 3 سنتيم. هنا عندها في الصدر عندها 32، غادي نجي وغندير هنايا 33. خلاص هنايا راه غادي تكون عندنا الجهه فيها السلسله. هنا غادي نديرو 33. كنقص البنات. هنا غادي نجي للتركيز، غادي نهبط هنايا 28، ندير غير 28 لان ما عندهاش في هذه الجهه هذه، ما عندهاش كبيره. وهنايا كما كنقول لكم باش تفهموا مزيان، كنجيبوا هاد الجهه هذه كنقسموا هذه على جوج، تعطينا هنا 12، كندخلوا ب2 سنتيم، كنمشيو بها من هنا، ومن هنا كنمشيو عادي، فهمتوني. هنا راه واضح، ماشي بحال الثوب الاولاني اللي كان بيض. هنا كنهبطوا 13 سنتيم، كندخلوا هنايا 2 سنتيم، نديروا هنا 31. هنا درنا 33، هنا غنديروا 31، وهنا غنديروا 35. وفي الجلال اللي تحت البنات غندير غير 42. يعني غنخلي واحد الفتيحه لتحت للبطه،
صافي واضح لكم البنات. غادي ندوز دابا نقطع. هنا كنقطعوا هاد البلايصه هادي هكا مقاده، انا غتجي فيها هنا السلسله. هنا كما قلت لكم كنجيو عادي ما كنديروش تقويره، كنهبطوا غير هكا عوجه غير شويه. هنايا كندوروا الجهه الاخرى اللي قطعنا، كندوروا هاد الجهه هادي، كنديروا هنايا الجهه مسدوده، كنجيبوا الطرف اللي ما فيهش 5 سنتيم، ماشي اللي درنا فيه 5 سنتيم زايده. كنجيبوا الطرف اللي فيه العباره هادي، كنحطوها على الظهر، كنخرجوا داك السنتيم البنات اللي غنلصقوا فيه السلسله هنايا. صافي كنقطعو هنايا، كنعبر هنايا شحال عندي. وهنا في الجلابه البنات في هاد البلايصه هادي هنا ماشي كنجيبوها هكا مقوره بجوج سنتيم، هنا كنهبط هنايا بشي 4 سنتيم هكا، شوفوا 4 سنتيم كنهبط بها هكا مثلثه ماشي دايره، باش ما يجيناش القب من اللور مشنوق. وهنا كنبدا التكويره. هنايا كما قلت لكم في الفيديو الاول، هنا ما كندخلوش بهذيك جوج سنتيم ديال هاد البلايصه اللي قدام، شفتوا هادي هنا كنخليوها عاديه وكنقطعو. وكنجيو لهاد البلاصه اللي هكا تحتانيه، كنديروا ليها اوفال من التحت باش ما تجيش كما قلت لكم هكا طايحه من الجناب. هكا كنطلعوا واحد 4 سنتيم البنات هنايا باش كتجينا هاد البلايصه هادي تجي مزيانه دايره ما تجيش هابطه. صافي دابا نجيبوا هاد الطرف الاخر، غنخرجوا منه الكمين ونخرجوا منه الجياب والقب. كنجيو كنتنيو هاد البلاصه البنات هي الاولى، خرجوا منها الكمين وكيبقى لينا لهي منين غنخرجوا القب. كنجيو هنايا البنات باش غادي نخرجوا للتركيز. كما قلت لكم هذه البلايصه هذه كندخلوا ب 13 سنتيم من هنا كنعبروا هنايا عندنا عندنا 29 في هذه، كنقسموها على جوج غتجيب لينا 14 ونص. هنا كنقسموا هذه حتى هي على جوج وهذه على جوج، هنا كنخرجوا
بجوج سنتيم وهنايا بجوج سنتيم، ولا هنا كنديرو غير سنتيم ونص وكنقطعو بحال هكا البنات. هنا كنجيو كنديرو عندها 58 في الكمام، غادي نديرو هنايا سنتيم غيمشي لنا 59، وهنا غنخليو واحد هنايا 4 سنتيم من هذا باش نكفوها لداخل، باش ما تجيناش الكفوفه رقيقه، تجي شويه غليظه. هنا غنديرو 16، هنا عندها 15 في هذا، وهنايا عندها 22، نديرو هنا 23 صافي كنلاقيو. كندوزو البنات هنايا غادي نكرانيو هذيك 4 سنتيم باش غادي نديرو ليها التكفيفه ديالها. كنجيو هنا كنخرجوا القب، هنا البنات غندوزو باش نطراسيو القب. دائما كناخذوا الكتاف وكنزيدوا عليهم جوج سنتيم باش كيجينا القب مزيان. هنا عندها 42 نديرو القب فيه 44. وهاد البليصه هادي كنعبروا هذيك 13 سنتيم اللي درنا هكايا في الهبطه، فين 15 سنتيم اللي درنا في الهبطه هنايا كما كتشوفوا، وهنا 8 سنتيم. شفتوا باش غادي تاخذوا هنا القياس ديال القب ديالكم، ما تبقاوش تدوخوا. كتعطينا هنايا 24 سنتيم، وكنزيدو سنتيم ديال الخياطه اللي كيتخيط من هنايا. دائما هذا باش ما تبقاوش تدوخوا في القب، بقاو ديروا هذيك التقويره ديال العنق وتزيدوا عليها ديال هنا ديال العنق ديال الامام، وزيدوا عليها ديال الرقبه، وزيدوا هنايا سنتيم ديال الخياطه. وهنايا في القب في داك السطح ديالو كناخذو كنديرو 30 سنتيم وكنجيبوها هكا. بالنسبه للقب ديالنا هنايا فما فيه لا عماره لا والو، هو غيجي غير ديال المونطو، غيجي غير عادي، ما غاديش تجي فيه هكايا ما نديروش فيه هذيك السميطه اللي كتجي هنايا في القدام. هذا القب هذا فهو اللي كيجي نيت البنات في الجلابه ديال التراندا، حتى هو ما كتكونش فيه هذيك السميطه اللي كتجي في ديال هذا. هنايا هو القب ديالنا، وغندوز هنايا غنقطع الجياب اللي غندير من الداخل كما كتشوفوا. هنا غادي يجيو ابازي، ندخل واحد شويه باش ما يجيش الجيب هادي. هنا كنجيبو بحال هكا داير القب ديالي. هنا راه على حسب كيبقى، على حسب شحال شات لك انت ديال الثوب، على حسب شحال غديري في القوب، واش السيده غتبغي لك القوب داك عفوا الجيب كبير ولا صغير. هذا شفتوا كيجي الجيب ديال الداخل. وهنايا في الجيب غنديروا غير خياطه، غير الا بغيتو ديروا غير عادي كتكفوه هنايا لداخل عاد كتلصقوا هذه، ولا بغيتو ديروا التقويره غنوريكم واحد الفصاله كتجي ديال زوينه ديال الجيب، كتجي احسن من هذيك العادي. هانتوما البنات هنا فاش كنت كنصور قطع ليا قبل ما نكمل لكم. هنايا الجيب كنجي هنايا في الجهه ديال الحزام وكنقطع هنايا واحد التقويره بحال هكا، وعليها كنقطع هاد التبطين هذا اللي غادي نخيط معاه بهاد الطريقه هذه. كنخيطوه بحال هكا وعاد كنلويوه لداخل
بهكا كيجينا الجيب هكا مفيني وزوين. كنتمنى الشرح ديال الفيديو ديال اليوم يكون واضح، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنساوش تخليو لي لايك. باي باي، بسلام عليكم.